مش كل قصص الحب بتكون وردي، بس في قصص بتعيش عمر كامل وبتكسب في الآخر. حالة كبيرة من الحزن سيطرت على جمهور ومحبي الفنان هاني شاكر بعد خبر وفاته بعد رحلة تعب وسفر للعلاج لحد ما حالته تدهورت. بس وسط الحزن ده كله في قصة حب تستاهل تتحكي. هاني شاكر كان دايما بيقول إن زوجته نهلة هي أول وآخر داعم في حياته. قصة بدأت صدفة، إعجاب من أول نظرة، وقرر يتقدم لها فورا. وقتها كان لسه صغير وعدى بتجربة صعبة أثرت فيه نفسيا، بس وجودها في حياته رجعه لنفسه من تاني، لدرجة إنه غنى لها هو أنتي لسه بتسألي، وكأنها كانت دايما الإجابة. مش بس كده، نهلة كان ليها دور في أهم نجاحاته، أغنية كده برضو يا قمر. هو في الأول رفضها وقال مش طربية، بس بعد ما غناها نجحت نجاح كبير جدا، واعترف إنه كان غلطان. وكمان أغنية لو بتحب حقيقي صحيح كانت مركونة ومش مقتنع بيها، لحد ما نهلة أقنعته يغنيها وبقت من أنجح أغانيه فعلا. وهنا نفهم إن الحب مش بس كلام، الحب حد شايفك صح حتى وانت شايف نفسك غلط. حتى فرحهم كان بسيط جدا من غير تعقيد، بس مليان حب حقيقي. علاقة كملت أكتر من 45 سنة، مش علشان كانوا مثاليين، عشان كانوا سند لبعض بجد. مش كل حب بيكمل، بس الحب الحقيقي بيغير مصيرك. اللي عاشوا عمر كامل مع بعض الفراق بيكون صعب وتقيل جدا عليهم. ادعوا لها ربنا يصبرها على فراقه.